أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لا يستوي أصحاب النار وأصحاب الجنة. أصحاب الجنة هم الفائزون، هم الفائزون، هم الفائزون، هم الفائزون. لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا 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 لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله. وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون. وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون. هو الله، هو الله، هو الله، هو الله
وهو العزيز الحكيم وهو بسم الله الرحمن